Mécanique auto، معلومة اختصاص الميكانيك. الموضوع ديال اليوم غادي نهضروا فيه على les rotules او لا الروتيلات كما تنقول لها باللغة العاميه. عندنا هنا في البلاد غادي نشوفوا الانواع ديال هاد الروتيلات شنو هما، وغادي نشوفوا شنو هو الدور ديالهم في السياره، وغادي نشوفوا كيفاش نحافظ عليهم ونرد ليهم البال باش ما يسببوش ليا شي مشكل ويأثروا على السلامة ديال الركاب في الطريق، حيت هاد الروتيلات راه عندهم واحد النسبة عالية في السلامة ديال الركاب في الطريق، راه كيشكلوا واحد النسبة اللي عالية بزاف. تصور معايا يعني موتور تكون غادي في الطريق، موتور يتكولا حسن ما الروتيلات تفرق عليك في الطريق. يعني عندك الرباح الا كنتي غادي بواحد 100 كيلومتر في الساعة مثلا، الموتور تخرج منه بياله، الموتور يتكولا مثلا، احسن ليك ما تفرق عليك روتيله في الطريق. يعني راه عندها واحد الاهمية اللي هي كبيره. غادي نشرحوا علاش الناس قليل اللي تيعرف هاد الروتيلات وقليل تيرد لهم البال. يعني راه ما معاهمش اللعب، يعني الا عطاوك انذار باش ولا هضروا معاك قالوا لك عطاوك علامة باللي راه خسروا، يعني راه خصك تمشي تبدلهم، يعني راه خصك تمشي تبدلهم وما تمشيش بالسيارة وهاد الروتيله كتعطيك واحد الصوت، يعني ما تمشيش بها، يعني تمشي تبدل الروتيله احسن لك، حيت الا مشات تتفرقعات في الطريق وانت غادي بواحد السرعة معينة راه كتشكل واحد الخطر اللي كبير وكبير بزاف، حيت هي تتكون قاتله هاد الروتيله الا تفرقعات في الطريق. غادي نشرحوا علاش. اول حاجة غادي نهضروا عليها هي الانواع ديال هاد الروتيلات. هاد الروتيلات كاينين ثلاثة الانواع عندنا في السياره. كاين الروتيلات ديال ال maillot، وكاين الروتيلات ديال ال direction، وكاين الروتيلات ديال ال bielle de barre stabilisatrice. هادو هما ثلاثة الانواع اللي عندنا في السياره. اول حاجة غادي نشوفوا الدور ديال هاد الروتيله ديال ال maillot. الروتيله ديال ال maillot، يعني الا شتي الروتيله البلاصة فين محطوطة كتلقاها شاده لينا في ال triangle وهازه لينا ال maillot، وال maillot لاصقه فيه الرويضه، يعني ال maillot لاصقه فيه الرويضه. هذيك الرويضه الا شتي الحركة ديالها، يعني الرويضه كتدور لينا على اليمين وعلى اليسار، والرويضه كتطلع لينا للفوق وتهبط لتحت، يعني مع ال secousse. الا طحتي في شي حفره كتهبط، يعني ضربتي في شي حاجة طالعه من الارض راه كتطلع الرويضه للفوق. يعني عندها اربعة الاتجاهات الرويضه، كتطلع الفوق وتهبط لتحت وتدور اليمين وتدور اليسار. هاد الرويضه علاش كدور؟ راه كدور لينا على هاد الروتيله، حيت الروتيله شاده لينا ال maillot من التحت. يعني هاد الروتيله راه دايرة بحال الشكل ديال شي ركبه، يعني الدور ديالها بحال الركبة ديال الانسان، راه هذاك هو الدور ديالها بحال الركبة ديال الانسان. يعني هي بحال شي مفصل، يعني هي بحال قلتي الساس ديال الرويضه. الساس ديال الرويضه هي الروتيله، يعني حيت هازه لينا ال maillot من التحت وال maillot لاصقه فيه الرويضه. بحال بغيت تبني شي دار فيها شي troisième étage ودرتي ليها الساس راشي مثلا، واحد النهار ديك الدار غادي تهبط. راه هكاك الروتيله الا كانت ميته راه شي واحد النهار بتهبط لك الطوموبيل الا ما مشيتي بدلتيها وهي عطاتك العلامة يعني باللي راه خسرات. داكشي علاش قلت لك هاد الروتيله راه قاتله الا ما رديتيش مع البال. يعني كما قلنا هاد الروتيله راه هي الساس ديال الرويضه، عليها كدور الرويضه، يعني بياسه غير صغيرة وعليها كيدور كلشي، بياسه صغيرة وعليها كيدور كلشي، هذا هو الدور ديالها. كذلك الرويضه دي الروتيله ديال ال direction راه حتى هي عندها نفس الدور. كذلك ال bielle، الروتيله ديال ال bielle de barre stabilisatrice حتى هي راه عندها نفس الدور. كيفاش نحافظ على هاد الروتيله هادي؟ هاد الروتيله هادي الا شفتيها راه عندها واحد الجلدة اللي كتحبس لينا la graisse فيها لداخل، حيت يكون فيها la graisse ديالها ملي كتشريها جديدة كيكون la graisse لداخل. هذيك الجلدة اللي فيها كتحافظ على la graisse يبقى لداخل وما كتخليش الماء يدخل لداخل وما كتخليش الغبرة تدخل لداخل. كيفاش انا نرد ليها البال؟ فاش كتحيد الرويضه راه كيبانوا لك هاد الانواع بثلاثه. فاش كتحيد الرويضه ديال القدام راه كيبانوا لك هاد الانواع بثلاثة ديال الروتيلات. غادي نشوف اول حاجة هادوك الجلدات ياك ما مقطعين، وغادي نشوف ياك ما مخرجين la graisse. الا لقيتيهم مقطعين ولا مخرجين la graisse خصك تمشي تصلحهم. يعني راه تحيد الرويضه غيبانوا لك بثلاثة هاد الانواع ديال les rotules. كما قلت هذيك الجلدة راه مهمة مهمة ومهمة بزاف. ثاني حاجة، كل 6 شهور ندي السيارة ديالي يعني عند ال mécanicien نقول ليه graisser ليا الروتيلات. كل 6 شهور نمشي نعمر الروتيلات ديالي ب la graisse. راه ال mécanicien راه عارف كيفاش يعمرهم، تيعمروا ب la graisse. باش يضربوا معاك واحد المده، هي يعني واحد المدة اللي طويلة بزاف، يعني وما يديروا لك شي مشكل اللي هو في الطريق، حيت فاش كيخرج منهم داك la graisse وكتدخل لهم الغبرة مثلا والماء، تما تياكلوا العصا، تما تيعطيوك العلامة باللي راه خسروا. كيفاش كيعطيوك العلامة باللي راه خسروا هاد الريتيلات؟ فاش كتموت الروتيله كتعطيك واحد الصوت لداخل، واحد الطرطيقه تسمع طق، يعني هذيك الطرطيقه المدة ديالها قصيره، تسمع طق وتحبس. يعني فاش تطيح في شي secousse تسمع واحد الطرطيقه اللي المدة ديالها قصيرة ومجهده، ديك الطرطيقه قاصحه، يعني نبره وحده طق تتسمع بحال هكا، والمدة ديالها قصيرة وتتكون forcée، هذيك الطرطيقه تكون forcée. هادو هما العلامات ديال الروتيلات باللي راه ماتوا وخصهم يتبدلوا. الا كتعطيك هاد العلامة وكتمشى بها، راه كتلعب بالسلامة ديالك في الطريق.